بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له نسأله بعد هذه الفريضة العظيمة وفي هذا المكان الطيب المبارك نسأله بعزته وبعظمته وبكمال إحسانه إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. نسأله أن يغفر لنا ولهم جميعا مغفرة كاملة وتامة. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه. اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. هب لنا ولهم في هذه الساعة المباركة من فضلك ومن رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثي معكم عن تعليقات يسيرة حول سورة المطففين. قبل ما أبدأ فيه آية في سورة الحشر: ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يعني ينظر الواحد منذ أن يصبح في الصباح إلى اللحظة الراهنة كم قدمت لنفسك من الخير وكم قدمت لنفسك من الشر. يعني في ناس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يغدون في الخير وفي ناس يغدون في الشر. إذا كان الإنسان قدم لنفسه خير كثير فليحمد الله، من صلاة، من تسبيح، من قراءة قرآن، من فعل خير اللي يكون. وإذا قدم لنفسه شر، في ناس يا جماعة أذن الفجر لا صلى فجر لا صلى ظهر، ضيع صلاته وضيع الفرائض اللي فرضها الله ووقع في الحدود التي حرمها الله، فالويل له. ولهذا شوف كيف: ولتنظر نفس ما قدمت لغد. حاسب نفسك ماذا قدمت لنفسك من الخير. هنيئا لمن استخدمها الله في الخير. أنا أذكر كلام جميل قال: إذا أردت تدري إن الله يحبك فإذا كنت تضيع أوقاتك تضيع ليل نهار في غير طاعة الله فاعرف إن الله ما بيحبك. علامة إعراض الله عنك إن يمر عليك الوقت كله بدون فائدة ترجع عليك في الآخرة. يعني في ناس يا جماعة منذ أن يصبح إلى أن يمسي ما هو يسعى فيما يرضي الله. في ناس لا تمسي ولا تصبح إلا وهي تسعى في رضوان الله. فإذا كان الوقت في الوقت منذ أن تصبح إلى أن تمسي أو في الليل أو في النهار وأنت ما قدمت، لا ليس الإنسان يأتي عليه وقت يقول يا ليتني قدمت لحياتي. متى يقولها؟ بعد الموت. إذا شاف جهنم جات وشاف النار وشاف الجنة قال يا ليتني قدمت لحياتي. أي خير تفعل ستفرح به غدا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرها. أي خير وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينها أمدا بعيد. شفت الآية هذه اللي نسمعها كثير: ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. هذه المقدمة أيها الكرام بين يدي هذه السورة. بالنسبة لسورة المطففين، أول محور ورد يقول إن عليه الصلاة والسلام لما هاجر المدينة وجد أهل المدينة من أخبث الناس كيل، وكان فيهم رجل يسمى أبو جهينة معه صاعين، صاع كبير صاع صغير. إذا جاء يشتري أخذ الكبير وإذا جاء يبيع باع بالصغير. أيوة، فهو سبحان الله نزلت السورة هذه: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون، يأخذ حقه كامل، وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. إذا كان الحق لا يأخذه كامل
وإذا كان يبيع للغير ينقصه ويبخس حقه. وترى هذا الكلام يا جماعة ترى لا يقتصر على الكيل والوزن والمال، بل حتى الرجل مع زوجته. بعض الناس يبغى يأخذ حقه مع زوجته كامل، إنها تقوم به وتؤدي حقوقه ويضربها ويسيء معاملتها وما يرى لها أي حق. ترى يدخل في التطفيف، إذا كالوهم أو وزنهم يخسرون، وإذا كان يعني الحق له استوفى كاملا، استوفى كامل. أو العكس، قد تكون المرأة تريد تأخذ حقها كامل وما تبغى تأدي، لا تبغى تقعد في البيت ولا تبغى تخدم زوج ولا تبغى تهتم بكذا فتضيع. فشوفوا هذا حتى أيضا لا يقتصر على الزوجة والزوج والزوجة، بل حتى العامل. في عمال يبغى يأخذ أجرته كاملة، يأخذ الأجرة كاملة ويسيء في العمل، يعني يجيك يقول حقي. طيب يا ابن حلال أنت الآن أسأت في العمل ذا الحين، أنت الآن كيف أعطيك حقك كامل؟ فهي شوف الوعيد. طيب إيش فين المشكلة؟ المشكلة جاء في السبب. ما هو السبب الحامل لهم على هذا العمل؟ ليش إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون؟ ليش؟ فين المشكلة؟ قال ما يخافون الله. هذا هو السبب. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون؟ ما في خوف، ما في خوف من ربي. ومن هنا أيها الكرام امرأة أسلمت في الأيام القريبة هذه، قالوا إيش سبب إسلامك؟ من الكفار. قالت والله أنا عاشرت المسلمين وأنا فهمت إن الواحد إذا مات إن الله بحاسبه، فأخافني هذا كثير، بحاسبني على هذا فأخافني كثير. ولهذا ألا يظن أولئك أنهم إيش؟ مبعوثون. إذن شوفوا، إذا الإنسان لا يؤمن بالله، لا يؤمن باليوم الآخر، لا يؤمن بالحساب، فلا تسأل عن هلاكه. لأن ترى إذا ما في خوف من الله ترى ما يردع شيء، ما يردع أي شيء. لكن إذا وجد الخوف من الله، آمن بالله، آمن بالحساب، فإن الإنسان إذا كان مؤمنا بالله فإن لا يخالف لله أمرا إلا عن غضب أو غفلة أو شهوة. المؤمن تمر عليه، ترى يمر عليه أنه يغفل، مر أنه زعلان وغضبان كذا، ممكن أنها تخرج منه كلمة أو تصرف خاطئ إذا هو غضبان، أو أنه تمر عليه شهوته يعني ما يتحكم فيها فتغلبه نفسه فتمر به لحظات الضعف. أما إنه يتعمد إنه يعصى الله، لا، المؤمن لا، الإيمان يردعه. قال الإيمان آمر وناهي. طيب والأمر الثاني؟ ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. شوفوا يوم القيامة يا جماعة يوم عظيم بكل ما تعنيه الكلمة، عظيم في أهواله. يوم القيامة عظيم في حسابه، عظيم في جوعه، في طوله طويل 50,000 سنة، 24 ساعة. شوف أحيانا لما يكون النهار طويل والله ما أطول هذه الأيام، وهذه العشيات ما أطولها. شوف الآن لما انقلب الليل طويل، يعني تصلي العشاء مثل الصيف، كنا نصلي الصيف المغرب الساعة 7، تصلي العشاء الآن 7 وزيادة، يعني 7 و3 دقائق وكذا العشاء، وما أطول الليل والنهار قصير. فسبحان الله أيها الكرام يوم القيامة يوم طويل طويل في طوله وفي جوعه وفي ظمأه وفي عري، والشمس تدنو من رؤوس الخلائق، وهذا كله على المجرمين، على المجرم. لأن المؤمن قالوا يا رسول الله يوم طويل ما أطوله، قال إن الله سيخفف على المؤمن، سيخفف على المؤمن حتى يكون أخف في بعض الروايات من أداء صلاة مكتوبة. هذا اليوم 50,000 سنة هونها الله على المؤمن. قال وإنه ليسير
على من يسرها الله عليه. وأيضا في حرة يا جماعة، فيه ناس يوم القيامة يلجمه العرق الجام من الحر، مجرم ما يخاف الله. إذا ما في خوف من الله يا ويلك. ولهذا لا تتعرض لسخط الله. والله إني شفت واحد من الشباب هذول معه جوال صغير، الجوال مكتوب عليه اللهم أسألك أن تتوفاني وأنت راض عني غير غضبان، في جواله. ما شاء الله، أنا والله تفاجأت، ترى هو يمكن في أولى ثانوي في السن هذا كاتب على الجوال هذه العبارة اللهم أسألك أن تتوفاني وأنت راض عني غير غضبان. شوف ما أحلاها الاستشعار هذا. إذا لقيت الله ما هو غضبان عليك، الله أكبر، ما أعظمها من نعمة. لا تجلس تقول أسألك كذا تموت ساجد ولا صايم. إذا لقيت الله وهو راض عنك فهي أعظم نعمة، راض عنك. تموت على الفراش. شوف النبي صلى الله عليه وسلم ما مات ساجد، مات على الفراش عليه الصلاة والسلام. ما هو شرط تموت وانت ساجد ولا صايم ولا، أهم شيء إنه يجيك الموت والله راض عنك، راض عنك غير غضبان، فأبشر بالخير. ومن هنا سبحان الله أيها الكرام يوم القيامة لا تقوى الحواس ولا تقوى القوى على مواجهته. يعني تخيل شاخصة أبصارهم هذا المجرمين شاخصة فوق من شدة الخوف. قلوب يومئذ واجفة، يعني خائفة، أبصارها إيش؟ خاشعة ذليلة وشاخصة. ويقول لك إنيه وبلغت القلوب الحناجر يقول وأفئدتهم هواء. يقول لك إن الأفئدة ترتفع من شدة الخوف يوم القيامة حتى تصل الحناجر، ويصبح مكان الفؤاد هواء. شد ما يقول والله إنها ارتفع شواي لما واحد كذا يفاجئك كذا يخوفك ولا شيء يفزعك أو يروعك كذا على حين غفلة منك تجدك فعلا ينقطع قلبك من الخوف. بعضهم يموت، ترى بعضهم يموت من الخوف. فيوم القيامة يوم صعب بكل ما تعلم. ولهذا شوف كيف قال ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين حفاة عراة غرلا بهما. واللي ما يأمنها الله يوم القيامة لأن فيه أمن. نسألك الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. المحور الثاني أيها الكرام كلا إن كتاب الفجار لفي السجين. سجين طبعا المكان هذا يقول لك هذا الفجار مأواهم مصيرهم سجين. وسجين هو الضيق والسفول، هو الضيق والسفول. يعني لما سأل ابن عباس سأل كعب الأحبار قال وش السجين؟ قال الأرض السابعة فيها أرواح الكفار في أضيق مكان وأسفل سافلين، ينزل إلى أسفل نقطة في الأرض. ما هم يقولون إيه وإذا ألقوا فيها مقرنين مكان ضيق مقرنين مكبلين بالسلاسل في أضيق مكان وفي أسفل مكان مع السفول مع الضيق في عذاب وأرواحهم هنالك. وما أدراك ما سجين للتهويل والتعظيم. كتاب مرقوم، هذا كتاب أعمال أهل الشر في هذا المكان، في أسفل مكان وأضيق مكان. وتعرف الواحد إذا قد هو في مكان ضيق بالله كيف يكون حاله. شوف كيف مع الزحام ولا نسبة ولا تناسب ولا في وجه للمقارنة بين هذا وهذا. مكان ضيق وأسفل مكان هذا للمجرمين. ويكتب كتابهم مرقوم، يعني مرقوم يعني مكتوب ما يمحى، ما يزاد فيه ولا ينقص. الكتاب هذا لا يزاد ولا ينقص. طيب وبعدين ويل أي عذاب وهلاك ووعيد شديد لمن إيش؟ لمن صار إلى هذا اليوم. ويل يومئذ للمكذبين وما يكذب الذين يكذبون بيوم الدين. طيب من هم الفجار؟
الفجار هم الكفار اللي أنكروا البعث، اللي قالوا ما في قيامة، ما في حساب، ما في جنة، ما في نار، هذا ويل لهم. ثم الله سبحانه وتعالى يقول إن ما يكذب بهذا اليوم إلا كل معتد. المعتدي هو المعتدي في قوله وفي فعله. ترى المفسرين لما تقراها يعني تجد أقوال كثيرة، لكن أصح قول إن معتدي في فعله ومعتدي في قوله، وذكر لهم واحد من أقوالهم اللي اعتدوا بها. إن إذا تتلى عليهم آياتنا، آيات الله القرآن، يقولون عنا أساطير. يعني تخيل القرآن هذا الكتاب العظيم، إن لما تلي عليهم قالوا هذه حكاوي أقاويل الأولين جمعها محمد من إيش؟ من الكتب السابقة. طيب نبينا محمد لا يقرأ، نبينا محمد لا يكتب. ترى في ناس يقولون إن فيه آية في سورة العنكبوت ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخط بيمينك. في صلح حديبية لما اعترض عليه سهيل بن عمرو لما قال بسم الله، قال لا تقول بسم الله، لو آمنا بالكلام هذا ما نتحارب معك. يقول سهيل، قال طيب وش تبغى؟ قال اكتب باسمك اللهم. قال خلاص باسمك اللهم، بدل بسم الله الرحمن الرحيم اكتب باسمك اللهم. فقال الرسول لعلي امحها، قال والله ما امحيها، قول علي. يعني كذا زي ما تقول شافها كبيرة، كيف يمحون بسم الله الرحمن الرحيم؟ فقال الرسول وين هي؟ وما يعرف، هو ما يقرأ. قال أشر لي على مكانها. أشر على المكان ومحاها الرسول بالممحاه، محاها وهو ما يعرف مكانها، ولهذا لا يقرأ ولا يكتب. ويقولون جماعة من الكتب السابقة. ولهذا قال إذا تتلى عليه آياتنا. الله أضرب عن الكلام هذا وقال لهم، ما قال ليش تقولون أساطير الأولين، قال كلا إن سبب قولهم هذا واعتدائهم ما ران على قلوبهم، غط الله على قلوبهم بالمعاصي. لما عصوا الله غطت الذنوب على قلوبهم، ما عاد يشوفون الحق. شوف سبحان الله أيها الكرام، إذا صقل قلب المؤمن أصبح أبيض يشوف الحق، وإذا تراكمت الذنوب عليه ما عاد يرى الحق. كلا بل رنا. قالوا الرين هي غطاء كثيف مثل السحابة الكثيفة اللي تغطي القمر. والغين غير الرين، رانا. الغين غطاء خفيف يمر على القمر وتراه، تمر عليه سحابة كذا ويمشي مش خفيفة. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم إنه يغان على قلبي وأستغفر الله في اليوم 70 مرة. لا بد الإنسان في اليوم أنه يستغفر كثير، لأنه يمر به معاصي وكلام وقيل وقال وأشياء. فأحسن شيء أنه يكثر من الاستغفار. الاستغفار يسقل القلوب، وإذا وقع الإنسان في ذنب يقول أستغفر الله العظيم، يسقل قلبه يرجع زي ما هو. ومن هنا أيها الكرام الله سبحانه وتعالى يقول إن هؤلاء الكفار إذا يتلى عليهم القرآن قالوا أساطير. في آية في سورة النحل، آيتين متتاليتين بينها في الصفحتين. الصفحة الأولى وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. هذا اللي على قلوبهم الرين، هذا ما يشوفون الحق. وإذا قيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خير. شفت كيف لما سكر القلب إذا تلي عليهم القرآن يتأثر ويقول هذا حق وهذا خير، وهذا اللي يقول إنها أساطير. ثم مع عقوبة الغطاء هذا، أن الرين هذا اللي غطى قلوبهم بسبب الذنوب، طبعا ترى الرين هذا يجي على الكافر ويجي على العاصي من المؤمنين. قال إن المؤمن إذا أذنب ذنبا نكتة سوداء، فإذا ما تاب زاد الرين، زاد نقطة الذنب على الذنب على الذنب، يسود القلب، ما عاد يشوف الخير ولا يشوف الحق. ثم قال إنه لهم عقوبة ثانية. يعني الآن الله سبحانه وتعالى عاقبهم بعدم معرفة الحق، فقالوا عن القرآن إنها أساطير الأولين، ويعاقبهم عقوبة ثانية الحجب.
ثم إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. يوم القيامة يحجبهم الله سبحانه وتعالى عن رؤيته. لما رانت الذنوب على قلوبهم وغطت، لنا عقوبة من الله، غطت الذنوب على القلوب، ماذا حصل لهم؟ عاقبهم الله يوم القيامة بعدم رؤيته. الله يتجلى للخلائق يوم القيامة، يراها الجميع فيصعقون كل الخلائق، حتى الأنبياء، حتى نبينا محمد يقول أنا أول من أفيق، هو أول من يفيق من رؤية الصعق، لأن الله إذا تجلى للخلائق في العرصات يصعقون، فإذا أفاقوا أول من يفيق نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. هذا الكفار بعد هذه رؤية تعريف يحجبون عن رؤية الله. إذا دخلوا النار الكفار ماذا يقولون؟ هم قد شافوه في العرصات. الأصنام اللي كانوا يعبدونها سواء كانوا بشر أو حجر أو اللي يكون من الأصنام اللي يكونوا هم معهم في النار. احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. سقوهم على النار، الكافر والصنم اللي يعبده. حتى فرعون يوم القيامة يقدم قومه، هو اللي قدامهم، لأنه هو قال إنه إله، فهو يقدمهم يوم القيامة، فكل الآلهة تقدم الناس وعلى النار. إذا دخلوا في النار يقولون للأصنام اللي كانوا يعبدونها بعد ما شافوا الله تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. الله نحن كيف نسويكم برب العالمين؟ قد شافوه. ولهذا هم يحجبون عن رؤية الله، ورؤية الله هي أعظم نعيم في الآخرة، أعظم نعيم في الآخرة. نسأل الله أن يرزقنا لذة النظر إلى وجهه الكريم. وفوق هذا كله، فوق الحجب وفوق غطاء القلوب، الذنوب اللي غطت القلوب وحجبهم عن رؤية الله، يدخلون النار، وفوق هذا يوبخون ويحقرون ويصغرون. هذا الذي كنتم به تكذبون. أما كتاب الأبرار، وإحنا إن شاء الله بنوقف عنده، يعني نهاية الصورة ما نستطيع علشان الوقت ما يدركنا. بالنسبة لكتاب الأبرار، الآن كتاب الأبرار عكس تماما كتاب الفجار. أنا سمعت واحد يفسر سورة المطففين وقال إن عكس التطفيف هو البر. لا، ما هو صحيح. الأبرار، الفجار في مقابل الأبرار، الفجار مقابل الأبرار. حتى في سورة ما اللي في سورة جزء عامها، إن الأبرار لفي نعيم، وقال بعدها وإن الفجار لفي جحيم. فالأبرار، البر هنا منهم الأبرار هم المؤمنون المتقون، أهل البر وأهل الخير وأهل الصلاح. هؤلاء عكس الفجار، هذا في أسفل مكان وأضيق مكان، وهذا الأبرار في أعلى مكان وأوسعه، في مكان عالي. إن الأبرار لفي عليين، كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين، كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. طبعا عليين هذا كما سمعتم هو أعلى مكان. قال كعب ابن عباس لكعب الأحبار وش عليين؟ قال السماء السابعة وفيها أرواح المؤمنين، في أوسع مكان وأرفع مكان، مكان عالي. ولهذا إذا صعدت الملائكة بروح المؤمن قال يشهده المقربون، يشهده من كل سماء مقربوها، يشيع هذه الروح من كل سماء مقربوها حتى تصل إلى السماء السابعة. يقول الله اكتبوا كتاب عبدي في عليين. عليين هو المكان المرتفع والعالي، وهنالك أرواح المؤمنين في أعلى مكان. وما أدراك ما عليون، هذا للتهويل والتعظيم والتفخيم. لما يجي استفهام ليس استفهام عن حقيقة مجهولة، وما أدراك ما عليون، إنما كتاب مرقوم
يعني يكتبون أسماءهم في هذا الكتاب إنهم من أهل الجنة. أليس الرسول صلى الله عليه وسلم جاب كتابين وقال هذا كتاب فيه أسماء أهل الجنة وهذا الكتاب فيه أسماء أهل النار؟ قالوا طيب يا رسول الله ففيما العمل؟ الأسامي مسجلة، اسم الواحد قد مسجل من أهل الجنة والثاني من أهل النار، منتهية. الله سبحانه وتعالى قد علم الأشياء قبل وقوعها، فهو مكتوب. تصعد الملائكة في الروح وتكتب اسم هذا الروح صاحبها في الكتاب هذا، وهذا الكتاب لا يمحى ولا يزاد فيه ولا ينقص. ثم قال إن الأبرار لفي نعيم. نعيم إيش؟ نعيم الجنة. نعيم الجنة. والجنة أيها الكرام كما قال الله إن أصحاب الجنة في شغل فاكهون هم وأزواجهم على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. فأهل الجنة في هذا النعيم على الأرائك ينظرون. قالوا ينظرون في ماذا؟ قال ينظرون إلى الله، وينظرون إلى نعيم الجنة، وينظرون إلى بعضهم، وينظرون إلى أعدائهم اللي كانوا يضحكون عليهم في الدنيا. ما قال إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، كانوا يتمهزؤون عليهم يتمسخرون عليهم. وسبحان الله والكرام دارت الأيام، ويوم من الأيام هذول المؤمنين اللي كان يتمسخر عليهم أهل الشر من الكفرة والمنافقين والفسقة اللي يستهزئون بالمؤمنين يضحكون عليهم. كيف يضحكون عليهم؟ قال شوف ضحك عليه محمد، تركوا دينهم، تركوا دين آبائهم، تركوا يقولون القرآن هذا كلام الله، ويضحكون عليهم. أهذا الذي يذكر آلهتكم وأهذا الذي بعث الله رسولا؟ فكانوا يضحكون على الرسول وأصحابه والمؤمنين. ولعلمكم هذه الخصلة في كل زمان ومكان، في ناس لا زالوا يضحكون على أهل الخير، وتدور الأيام وفي يوم من الأيام سيقف هذا المؤمنين على الأسرة هذه في الجنة ويشوفون هذا اللي كانوا يتمسخرون عليهم في النار. هم في النار يقول ما لنا لا نرى رجالا كنا نعد، فين راحوا؟ يشوفونهم في النار فيضحكون عليهم وهم يصيحون، هم يقولون هم يسترخون فيها، يصيحون ويعذبون. وتخيل ان الانسان اللي كنت مسخر عليه وتضحك عليه هو يشوفك انك تراه وهو يعذب وهو يصيح. ايش عذاب النار يا جماعه؟ من يتحمله؟ الله يجيرنا منه. ولهذا على الارائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم. طبعا سبحان الله والكرام أهل الجنة طالع في وجهه تشوف الترفه والنعيم والسرور. ولهذا شوف قال فأما إن كان من المقربين فروح وريحان، الراحة واستراحة، الراحة في الجنة واستراحة من الدنيا وفرح وسرور، وهم في الجنة فرحين مترفين منعمين، يظهر على وجوههم الفرح والسرور والخير والتنعم، وتعرف إن في وجهه. بعض الناس تقول والله وجهك إنه ما شاء الله طيب، بعض الناس تقول والله وجهك ما هو زين، إيش عندك؟ ليش وجهك مقلوب كذا؟ ترى تشوفها في وجهه. الواحد تشوفه هو مبسوط ولا هو فرحان. إذا هو فرح مسرور يبان عليه لائحة السرور. على كل حال أيها الكرام يسقون من رحيق مختوم. المختوم هنا هو خمر الجنة. قالوا شراب أبيض مثل الفضة مخلوط بمسك ومخلوط من عين التسنيم. 4. شراب أبيض مثل الفضة مخلوط بالمسك وممزوج من عين تسنيم. هذا الشراب إذا أدخل الواحد يصبعه، أدخل في الشراب هذا يجد أهل الدنيا رائحة المسك هذا. يعني مرة في بالهيئة مسكنا مجموعة من المخالفين كانوا يشربون خمر. أول ما وقفوا كذا تشوف تقرب منه تشوف رائحة الخمر تطلع منه، رائحة كريهة وشينة.
وسبحان الله أيها الكرام، شوف هذا لا ختامه إيش؟ مسك. الخمر هذه تحط يدك كذا ويشم المسك، هذا أهل الدنيا كلها والله. وبعدين يعني الله سبحانه وتعالى نزع من خمر الجنة جميع آفات خمر الدنيا كلها، اللي تصدع لك الرأس، الرائحة الشينة اللي تذهب العقل. واحد ركب معه واحد سكران، قال أول ما ركب معي تعال تسمع للكلام، قال والله إني لو أقول لك إيش حصل لي، أنا عندي سالفة حصلت لي لو أخبرك ما تصدق، ولو تخبرني ما بصدق، وتعال تسمع للكلام. الكلام السيء، تعرف الواحد يقول خارج على ما يقولون خارج التغطية. أنا أذكر كنا جالسين مرة، هذا الكلام يمكن قبل 20 سنة، أذكر في واحد في الجلسة جلسنا مرين على شباب، السلام عليكم وعليكم السلام تفضل، نزلنا معهم أذرهم سكرانين، أذنهم سكرانين وهم ما وصلوا إلى مرحلة أيوة. المهم احنا نعطيهم الحديث ونط هذا من بعيد من هناك، قال طيب لماذا خلق الله الحمار؟ ليش خلق الله الحمار؟ هي والله طيب. قلت يا ابن احنا ما جينا بسيرة الحمار ذا الحين، ولا ما هو حولنا ولا شيء. هذا الرجال ما هو فيش. قلت آذرك أنت شكلك خارج التغطية أنت، ولهذا إذا قدوا خارج التغطية تعال تسمع للسواليف والكلام. سبحان الله. لكن خمر الجنة الله نزهها عن هذه الأشياء، لا يصدعونها عنها ولا ينزفون. لا تنزف مالك، ولا تروح صحتك، ولا تدخل البيت وأنت ما تدري كذا، ولا تصيح، ولا. نسأل الله العافية. نعمة عظيمة يا أخوان العقل. شفتوا كيف؟ آخر شيء قال وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فيه آية نظيرة لها في سورة الصافات، لمثل هذا فليعمل العاملون. النعيم، الترفع على الأرائك، على الخير، في نعيم. قال إن الأبرار في نعيم، نعيم القلب، نعيم البدن. لا تسأل، أهل الجنة على الأرائك يجتمعون مع أسرهم، مع أخوانهم، مع أحبابهم، مبسوطين مرتاحين في راحة واستراحة وفرح وسرور. وإيش أحسن منه؟ ولهذا قال في ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاج هذا الخمر من تسنيم، يخلط عليه فوق هذا من تسنيم. قالوا طيب وش تسنيم هذه؟ قال هذا أعظم شراب في الجنة، أعظم شراب وأعلى شراب ينزل من جنة الفردوس ويخلط للأبرار من هذا الشراب. سليمان الداراني عليه رحمة الله له كلام جميل، يقول من صفى صفي له، ومن كدر كدر عليه. من جاب عمل صافي بيشرب شراب صافي، ومن جاب عمل مخلوط خير وشر بيمزج له المز. هذا الشراب يقول هنيه عينا يشرب بها المقربون، تسنيم. هذه العين هي أعظم شراب في الجنة، ويشرب أهل المقربين يشربون الصرف خالص ما هو مخلوط. والأبرار اللي الدرجة الثانية اللي هم أصحاب اليمين، هؤلاء يشربونه ممزوج. شفتوا كيف الجنة هي كذا. هذه الصورة المباركة تتكلم عن محاور هذا. وفي آخرها قال هل ثوب الكفار، هل جوزي الكفار أوفر جزاء وأعظم عذاب؟ هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون؟ بلى. إذا وصل الإنسان للنار وعرف، شاف هذا في الجنة وهذا باختصار الفجار في جحيم وهؤلاء في نعيم. الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا واسع المغفرة، يا حسن التجاوز، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا أكرم من سئل،
يا رأف من ملك، يا أجود من أعطى، يا حي يا قيوم، نسألك في هذه الساعة المباركة نحن وأزواجنا وذرياتنا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وأبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين، اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم اجعلنا ممن يبشر بالجنة عند الموت. اللهم آمنا من كل ما نخاف في الدنيا وجميع المسلمين. اللهم آمنا مما نخاف، اللهم اعطنا ما نرجوه. نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار، نسألك الغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم تول أمرنا، ثبتنا على الحق نحن وإياهم يا رب العالمين، حتى نلقاك وأنت راض عنا غير خزايا ولا ندامة ولا مغيرين ولا مبدلين ولا مفتونين ولا ضالين ولا مضلين ولا مقهورين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين في كل مكان بسوء، اللهم أشغل في نفسه. احفظ هذه البلاد وأهلها والمسلمين في كل مكان، احفظنا جميعا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وراكدين، ولا تشمت بنا والمسلمين الأعداء ولا الحاسدين. ربنا وتقبل دعاء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.